عليكم، معكم الملك رفا. واليوم قاعد نلعب لعبة جيكن شان ونجرب التحديث الجديد بعد ما تحدثت اللعبة. لا تنسون لايك والاشتراك، ويلا بينا نبدي. اول شي انا اشتريت كل شي، جيت اصور وبالنهاية اكو واحد من اخواني قام وحكى بس what، لكن بعد ما اكتشفت كل شي، بس السيارة تعطي damage. فطبعا اكو اسلحة جديدة، اكو شغلات جديدة. ايما، خلينا نجرب. والله اجزاء، والله انفجر بنفس الوقت انفجر. طبعا هذا الشيء ما علينا ما علينا. شوف، والله هذا يعطي damage، هذا اسوأ من ال damage حتى. شوفوا شكله، هذا مبدأ نفس مبدأ هذا حرفيا، هيك نفس الحال، بس هذا okay. هذا سلاح سريع. سمعوا؟ عشان الازعاج اللي صار، لكن يلا نكمل. طلع صوت نفس صوت ذاك اللي صرخ القرد اللي قبل شوي طلع لكم اياه عارفين. لكن هاي السيارة تعطي damage. هاي السيارة تعطي damage. يلا نجرب هسه. شنو يعني الغزال؟ انت نايم بيتك. او جمدنا. هسه خلينا نشوف شغلات جديدة وفن جدد. هذا رجل ثلج، والله هذا حلو skin جامبو، بس ما احب الجامبو. رقية، خلينا نشتري رقية، انا عجبتني. بس اشوف العيون، بالله ماكو شي الحلق. wow، اول شي راح اسوي كم فني. انتم جماعة لما تحضرين الفنة، يلا بعد 1 2 3. what، انا بيهددك، يقول لك اشترك. شوف، خلينا نشوف والله الغرض من هون نفس الحال. wow wow wow، يكون ذاك ال map مال البيوت، يذكرني بيه، يذكرني هذا ال map، هذا ال map جماعتنا، هذا ال map، بس هذا ما استوني لقيته انا حاطه. بالاخير اسم الشغلات نفس مكان هنا، نفس مكان هنا. اول شي هذا وين؟ هذا هو، نحطه فوق بعض نشوف شنو الشغلات بالضبط. اوه، باكل الوحش بعده لحد الان ما اقدر اجيبه. والله شوفه موجود، اقدر اجيبه. اوه، هذا البيت، لا مو والله اقدر اجيب الوحش، لا والله. يلا والله جماعتنا خلينا نروح نحط فوق البيوت. لقيت ان اللعبة ما حاط ادق التفاصيل. شوف بس هاي شوفوها، شوفوا ما حاطيها فوق بالمبنى الثاني. يلا شوف المبنى اللي بعد. طبعا هذا المبنى غامق اكثر من هذا، قصدي فاتح يا غامق، فما ادري بس هذا هذا فاتح عن اكثر. والله قاعد متغير، ادعو جيكي شلون كان قديم موجود. لا والله ما موجود. عشان اقعد بعدين واويكم وياه. بعد هذا الولد اللي حصل مليون، والله في المستقبل راح اوصل مليون، فتحضر. طبعا ايضا لو تجي من هنا وتصعد دق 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 دق، نفس ما شيت اقول، تصعد من هنا تدخل لي جوا مرة ثانية تقلد شلون شي تسوي. والله هذا لامع اكثر، بس هذا غامق، بس هذا لامع شوي لون. نروح اللي بعده. حرفيا الفندق 4 طوابق. اربع طباق من جبتها. المهم اربعة، يعني شوف التطورات، يعني استفدنا من الموجودات. هاي شنو هاي؟ يعني انت بأمان الله اشتري لك فندق هنا، بعد جد يوم تلقاك بدون فندق قدام راسك، فوق راسك قصدي. قمت تصعد تكتشفه نفس الفندق، نسخه حطه فوق. شنو ولا ادق التفاصيل قد خربوها. يعني هنا مكان خشب، ليش حاطين طابوق؟ نفس الحالة، غام فاتح وغام، هذا ما يشبه. لا والله ما شبه، هذا أول مرة أشوفه. بشوف الغباء، يعني دخلت. يلا المبنى والآن لقيتها متغير. شوفوه يعني، yep، عارفين حتى هذا البيت ما حطوا لي، حتى هذا البيت حطوا له شكل. okay، wow، حلو تصميمه، بس مشكلة السجن كان التايرات، يعني بلنا وين ادق التفاصيل شالوهن، ادق التفاصيل. ونروح لهذا البيت مشي ما بيح. Wow، okay، وهذا دور البيت، يمكن هذا الاخير بس هذا. وهذا وين نحطه او نسوي اللقطة؟ وهذا هو المكان، والله نفس الشي بس باك فاتح اكثر. يعني شوف باش اكو. okay، بعد ماكو شي. لا، اكو بعد شي. وين وين يا جماعة؟ ضيعته، واخيرا لقيته، ضيعته كنت. وهذا البيت الاخير، wow، روعة. ترى نفس هذا الجوا يعني، بس هذا شوي فاتح يعني. احا، من يعرف هذا ال glitch اللي يدخل انت جوا؟ اسويكم اياه. المهم زين، هسه راح نفر المدينة كلها. جالس like الاشتراك، ويلا بينا نفر المدينة بعد واحد، اثنين. لا لا، ضيعت، يعني ضيعت نص تعبي جد، حطا وابني وهيج، النوبة قام وراح كله. استغفر الله، استغفر الله. طب منو هذا يضحك؟ منو هذا يضحك؟ هذا تضحك. يلا حلو، نحط له ايش الضحك. المهم احط له خس، ويلا نحط له خس. لا، نحط like، حط like. او كتكوت، صدق جماعتنا نسيت اقول لكم، كتكوت فعل زر الجرس عمودي. كتكوت فتح القناة ونسيت اقول لكم. شوف شلون الفيديو. أكثر دولة بالعالم تعطي عطل هو العراق، بحيث إذا اثنين بالركن يتعاركون يعطوك عطلة، تمطر قلاصين مي عطلة، تتفن. اتمنى عجبكم الفيديو، لا إيه، اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، واهم شيء وصلنا الفيديو اعلى من 8 دقائق. صبروا، طيارات ماكو شيء. يا جماعة اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة.